ردع الفؤاد بذكرة الأطراب وصبا إليك ولا تحين تصابي أن تبذلي لنائلا يشفى به سقم الفؤاد فقد أطلت عذابي وعصيت فيك أقاربي فتقطعت بيني وبينهم عرى الأسباب وتركتني لا بالوصال ممتعا يوما ولا أسعفتني بثوابي فقعدت كالمهريق فضرة مائه في حر هاجرة للمع سرابي يشفي به منه الصدى فأماته طلب السراب ولا تحين طلابي. قالت سكينة والدموع ذوارف منها على الخدين والجلباب ليت المغيري الذي لم نجزه فيما أطال تصيدي وطلابي كانت ترد لنا المنى أيامنا إذ لا نلام على هوى وتصابي. خبرت ما قالت فبت كأنما رمي الحشا بنوافذ النشاب. أسكينا ما ماء الفرات وطيبه منا على ظمأ وحب شرابي بألذ منك وإن أيتي وقلما ترعى النساء أمانة الغياب.